عادل، نهاية المسار البطولي للفريق الوطني اللي رفع رؤوسنا في دولة قطر. وليد، ما يمكننا الا ان نشيدوا، نهنيوكم على هذا المسار البطولي. اليوم شفنا العيا الكبير، لانه ماشي مسهل تلعب سبعة ديال الماتشات في le très haut niveau في la Coupe du Monde قدام مجموعة من افضل المنتخبات في العالم، وهذا بان واضح اليوم. لا، سالينا. شوف، اللي فرحان انا surtout على الدراري، عطاو le maximum، ماتوا في ال terrain. شفتي، سالينا ببانون وامرابط في charnière centrale، بزاف د les blessés، بزاف د la fatigue. الماتش السابع ماشي سهل، تا حكيم تا اشراف، في الاخر كان بزاف د العيا، وحطينا الدراري باش يعاونونا، mais on est tombé sur une meilleure équipe techniquement. Ils étaient bien organisés, شبروا الكرة. Nous, on a donné notre maximum et on les a fait douter jusqu'à la dernière seconde. Je pense qu'on a laissé une bonne image. تعلمنا بهذا le tournoi باش نجيو encore plus fort مرة اخرى. خصنا نعرفوا حنا في متعه ديالنا، ملي كتكون في les 4 meilleures équipes ديال العالم خصك تفرح، خصك تقول الحمد لله وتزيد تخدم. هادشي اللي غنديرو. اكيد وليد، ضحيتوا في مونديال كاس العالم هنا في قطر، كل شيء كيرفع لكم القبعه. ماشي كنجاملك، mais ولد البلاد اللي هز الراية ديال البلاد عاليا، شنو الرسالة اللي تقول للجمهور اللي غادي يتسناكم ان شاء الله مجرد وصولكم للمغرب؟ هو تجمعنا شهر هاد الكره جمعتنا بحال عائله، بلاد كامل فرحوا معنا، حطينا ال maximum. بحال اللي قلت مرة اخرى، يسمحوا لنا على هاد جوج ماتشات الاخرين، بحق الدراري تقاتلوا، ما عندي ما نقول، وشفتوا والروح اللي عندهم، ماتوا على القميص ديال المغرب، وهذه اللي مهمه، الروح ديالهم. عارفين دابا ملي كيجيو يلبسوا هاد القميص يتقاتلوا، وهذا الشيء اللي كنا بغينا و voilà. ما كتبناش، خصنا نتعلموا من هذا الشيء ان شاء الله.